صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. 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 اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم.
اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك بفضل ليلة القدر وأسرار ليلة القدر وأنوارها وبركاتها أن تتقبل دعواتنا وأن تقضي حاجاتنا يا حي يا قيوم. أستغفر الله الغفور، أستغفر الله الكريم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله الكريم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله الكريم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله الغفور، أستغفر الله الكريم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الرحيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الغفور،
أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الغفور. أستغفر الله الكريم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الغفور. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله الغفور. أستغفر الله الكريم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله الغفور. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله